مساء الخير يا حضرات. حلقتنا النهاردة إن شاء الله حلقة الكل يبحث عنها مع قدوم الشتاء. بتزداد الحشرات في الصباح، الذباب، الناموس، البعوض، جميع الحشرات الطائرة. النهاردة معانا وصفة تخلصك من كل هذا. زي ما حضراتكم شايفين، زيت الزيتون، شامبو، والإزازة الأولانية اللي هي الشفاف إزازة خل. هنحتاج بخاخ، مش شرط زي اللي انت شايفه، حتى لو بخاخ بتاع إزاز، الجلاس ده بيغسل الإزاز. وهنحتاج كوباية عشان المقادير. فخليكم معايا طريقة التحضير بتاع الوصفة. هنفتح العلبة اللي هي البخاخ، وهنعبي نص كوب خل. قدام حضراتكم المقادير. اللي عايز يزود المقدار الضعف بيعمل نفس، يعني مثلا من نص كوب يعمل كوب، اللي عايز يزود المقدار. فاحنا التجربة هنسويها على نصف كوب. ونفضيه عادي في البخاخ. ان الوصفة دي فعالة وفي ناس كتيرة جربتها وجابت نتائج معاه، وانا هوريكم في نهاية الفيديو النتائج بتاعتها. زيت الزيتون هناخد منه نص كوب قد الخل بالظبط، بهذا الوضع. طبعا الوصفة طبيعية وما لهاش اي تأثير على صحة الانسان، إنها كلها من مواد طبيعية بنستخدمها في الأكل. بنفضي نص كوب زيت الزيتون فوق نص كوباية الخل. وهناخد نفس المقدار شامبو. كلنا عارفين الشامبو اللي بنغسل بيه الشعر. برضك يعني ايه، هنفضي نفس المقدار بهذا الوضع زي ما انتم حضراتكم شايفين. طبعا زي ما قلت لكم، اللي عايز يزود الكمية يضرب في 2 على طول، بدل ما نص يعمل كوباية من جميع المقادير. النسبة كلها ايه، قد بعضها. ونرجهم، نقفل الازازة كويس. بعد ما نرجهم قدام حضراتكم اوريهولكم بهذا الوضع حتى يتجانس مع بعض. شايفين الوصفة من الداخل، اللون بتاعها بيجي ايه. وصفة يعني مش قادر اقول لك ازاي. لو عندك سرب ذباب بينتهي من اول بخة. فاحنا هنركب الكباس بتاع العلبة بتاع البخاخ، والرش في الحمام في المكان المتواجد فيه الذباب. اي مكان متواجد فيه الذباب ترش فيه. فاحنا هنروح نعمل تجربة في الحمام زي ما حضراتكم شايفين بالرش بهذا الوضع.
5 دقايق على الساعة بالضبط هتلاقيه كله على الأرض ميت، الذباب كله مات، لأنها الوصفة أقوى من المبيدات الحشرية اللي بتشتريها. زي ما حضراتكم شايفين على الأرض، على البلاط، زي ما حضراتكم شايفين الذباب. دي كانت تجربة فعلية قدام حضراتكم. ويعني أنا في الحمام ما عنديش ذباب كتير، يعني هم اللي موجودين هم اللي سقطوا على البلاط. بس أنا عايز أوصل الفكرة للناس. كان معكم أبو بشر المعلومات العامة، وإلى اللقاء يا حضراتي في الجديد إن شاء الله، ومع ألف مليون سلام.